سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقبل ما غادي نبداو الفيديو ديالنا، غادي نبداو أول حاجة بالصلاة على النبي سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم وانتم في احسن الظروف واحسن الاوقات. وبالنسبة اللي كيشوف القناة ديالي اول مره، تنقول ليه مرحبا بك معي في قناتي حياتي من بيتي. وكنتمنى ما تنساونيش من اللايكات، لان كنلقى الفيديو طالع في المشاهدة واللايكات قليله. هذه بين قوسين، احنا راه ما كنتخلصوش باللايكات، راه كنتخلصوا فقط بالاشهارات. وغادي نبداو الفيديو ديالنا. غادي نديكم ان شاء الله بحول الله الارض ديالنا، وغادي تشوفوا معايا كيفاش حتى صايبنا البير من الاول حتى الاخر. فيديو سابق كنت شرحت لكم هنا كيفاش غادي يبداو الخدمه. غادي نخليه لكم في الرابط، يعني في خانه المعلومات، اللي بغى يشوفوا، اللي ما شافوش من الاول غادي يشوفوا. وكيف ما بانت لكم تما الصينية والبير. المهم ضروري ملي كيكون عندك الخدامة في الارض راه ضروري ما غادي تدي لهم. هذيك راه اول نهار كنا جبنا لهم الصينيه، براد اتاي، السكر، البوطه الصغيره، المهم باش يعمروا اتاي وقت اللي بغاو. والغدا راه ضروري ما كنجيبوه لهم. كيف ما شفتوا تما راه كان التبصيل، يعني كنا جايبين لهم الغدا. ما كاين علاش هذيك تتبقى غير صدقه في سبيل الله، يعني ما كاين علاش نبينوها. صافي كيف ما شفتوا هنايا، يعني راه هما حوايجهم كيجيبوا حوايجهم معاهم، كيجيبوا كل شيء معاهم، لان كيجلسوا هنايا يعني المدة كاملة حتى كيتطلق لهم الماء، حتى كيكملوا، حتى كيمونطيو البير، حتى كل شيء. وكما بان لكم يعني في الصورة كان الماء مطلوق، هذاك هو البير يعني تطلق الماء. صافي هنايا غادي يبداو مونطيو. راه هو هذا الماء في الاول كيخرج هكا بداك الغيس يعني موسخ، ومن بعد من حدك انت كتبقاي تلقي فيه تلقي وهو حتى كيبدا يصفى. صافي كان واحد شوية ديال التعثر يعني في الاول، ولكن الحمد لله، الحمد لله والشكر لله والشكر لله ان في الاخر كلشي تيسر، لان هما كيحتاجوا الضو بزاف، و la capacité ديال الضو ديال المكانة ديال اختي ما قداتش تهز la capacité ديال ال matériel اللي كيخدموا به. لذا من بعد كرينا واحد ال poste ديال الضو كيتكرا، ما نكذبش عليكم ما عرفتش بشحال، ما نكذبش عليكم. المهم تكرا، جابوه خدموا به، كان في نهار ونص سالاو، ولكن قبل منها راه شي يومين ديال الخدمة وهما حتى كيتقطع لهم الضو، كيبقاو يتسناو عاوتاني تقطع لهم الضو. راكم عارفين لان ملي كيتقطع الضو كيتقطع حتى الماء. صافي هنا راه كيمونطيو دابا في الفيني الفيديوهات كيمونطيو في البير. صافي راه هذه هي الحفرة ديال البير، ما غاديش يزيدوا عليها. ما تخيلوش هذاك البير ديال ايام زمان اللي كان بير وكبير وداك الدلو تتجري والقنبه وداكشي، كما كنا كنمشيو للبلاد كنشوفوه، راه بير يعني صغير بزاف. صافي المهم حفرنا على 26 متر، طلع الماء، ولكن حنا زدنا 20 متر، يعني تحفر هذا البير على 46 متر لتحت الارض، باش هكا كيطلع لينا الماء نقي وكيكون صافي، وكتضمني ان الماء يبقى لك واحد المدة طويلة في الارض ديالك. صافي هنايا كيبداو يدخلوا هاد الجعابي هادو كيف ما كتشوفوا، كيلصقوا وحده مع وحده. هي راه هكذا كيتباعوا يعني على حساب هاد البير، كتكون الجعبه غاده في واحد القياس، من بعد من الفوق هنا كيف ما كتشوفوا فين شاد هو بيديه كتوسع شوية باش كتدخل فيها الجعبه الاخرى، وكيلصق بالكولا، كيمسح يعني من الرملة وداكشي باش تلصق ليه الكولا مزيان. ما لقى باش يمسح، راه هز التريكو ديالو هو اللي كيمسح به مسكين. المهم حنا ما عرفناش باش نجيبوا ليه شي فوطه ولا شي حاجة، المهم هو راه قضى الغرض. صافي كيبداو يدخلوا هكا هذاك هاد شنو سميتهم الجعابي، كيبداو يدخلوهم وراه رابطينهم بالقنبه، يعني باش ما يعني الحبل رابطينهم باش ماشي يهبطوا ليه في خطره، حتى كيلصق وكيبقى يهبط حتى غيكمل هذاك ال métrage كامل. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقل والعشق يحرق، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر. صافي، هنا مني كيسالي داك ال métrage، كملنا دوك الجعابي كاملين، كيدخل هادي دابا اللي كتشوفوا فيها، هي كيسميوها البومبا، ما عرفتش بالعربية شنو. المهم هي اللي كتطلع الماء، كيدخلوها هي لتحت وراه مربوط فيها هذيك الكورده، ضروري داك الحبل، وكيبان لكم تما الخيط ديال الضو وال tuyau اللي غادي يخرج الماء، عفوا، لان هذا الماء غادي يبقى يخرج غير بال tuyau، ماشي يعني بحال كنا شحال هادي كما قلت لكم جري ولا ديري السطال وديري الدلو وجري الماء ولا هادي، غير ال tuyau باش غادي يبدا يخرج الماء. صافي، كيبقى هكا مستمر حتى كيدخل هذاك القياس الثاني كامل، يعني 46 متر شي حاجه، مهم 46 متر، وحتى كيكمل. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقل والعشق يحرق، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي. صافي، من بعد ملي كيساليو كيبرونشيوه في الضو. هو هذا، هذه هي البواطه اللي كتخدم، اللي غادي تسد. من بعد راه هاد ال boîte هادي كتبقاي ملي كتبغي الماء كتشعليه، ملي كتبغيش الماء كطفي. صافي، راه كيخرج لك الماء ساهل ماهل كيف ما بغينا نقولهم. صافي، المهم الحمد لله، الحمد لله والشكر لله والشكر لله ان كلشي تيسر. وهذا هو البير كيف ما كتشوفوا. يعني صافي، من بعد منين سالاو راه داروا ليه هكا، بناو عليه، ضروري ما غادي يبنيو عليه، داروا له هذا الباب وغادي يتسد باش هكا ما كيطيحوش فيه لا حشرات لا حيوانات لا والو، كتضمني ان الماء ديالك كيكون نقي. كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى انه يكون الاستحسان ديالكم وخرجتوا منه ولو بفكره بسيطه. كيف ما كنقول دائما، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الرحمن، والى فيديو قادم ان شاء الله.